واش في خبرك اخي المؤمن؟ اليوم ان شاء الله غنتعلموا الصفة ديال تغسيل الميت. شحال من واحد كيموت له شي واحد في الدار، كيبقاو يتفرجوا، كيساينوا تيجي الفقي. 16 ديال الرجال بالشلاغم جالسين في الدار كيساينوا الفقي. صحاب لو راه بغيتي تغسل الميت خصك تكون حافظ 60 حزب. خطا. مات باك غسلوه، مات عمك غسلوه، مات ولدك غسلوه، لا ما تسينوا حتى شي واحد. من الافضل كل واحد يغسلوه الاقارب ديالو. ماتت المراة غسلوها اختي، خوالاتها ولا عماماتها ولا ولادها غسلوا السيده، زربوا عليها، تسينوا المغسلة ولا تسين المغسل. ما علم تخوي على الميت صافي. اللي هو مفروض عليك هو تعمم الجسم ديال الميت بالماء. احنا اليوم ان شاء الله غنحاولوا نتعلموا الطريقة اللي ثابتة في السنة ديال النبي صلى الله عليه وسلم. اول حاجة بعدا كنحيدوا له الحوايج ديالو، وعيب شوية بقاوش كنرضخوا في الميت، كنحركوا له شوية بعدا المفاصل ديالو، surtout الا كان البرد ولا كذا، حيت يقدر يتكنزز. كتحرك له المفاصل ديالو، الكتاف ديالو الى اخره، الرجلين ديالو كذلك، وكتشرع في العملية. اول حاجة هي الاستنجاء. كنوقفوا الميت عيب شوية بهذه الطريقة هذه، وزعوني بسم الله، عيب شوية كنبركولو على الكرش ديالو شوية باش الا كانت شي حاجة كتخرج. كنولي عاوتاني نرجعو بلاصتو شويه، وزاد فيك شي سطال ديال الماء نقي. وضروري ارى بعدا داك الاخر صغير، ديك الكره صغيرة، باش ما نباشروش العورة ديال الميت مباشره. يعني نديروا واحد الخرقة في يدنا بهذه الطريقة هذه، كما كانت فوطه ولا شي حاجة. سير خويا تما هوز هذيك، بسم الله. وكنقي خويا الماء مزيان، زيد كنقيو. لا بلاتي، كنشوفوا الماء الا خرج نقي راه حنا مباشرة كنبداو في التغسيل، الا خرج موسخ كنولي عاوتاني نعاودوا نفس العملية. اذا قلت ملي كيخرج الماء نقي ديك الساعة كنبداو العملية ديال التغسيل. اول حاجة كنبداو بها هي الوضوء، الوضوء ديال الصلاة. وزاد عطيني طاسه الماء، كنغسلوا له يدو كوب الماء، كنغسلوا له يدو ثلاثة ديال المرات ديال اليمين هنا، عاود كنغسلوا له يد ديال الشمال ثلاثة المرات صافي. ارى داك شوية ديال القطر. بالنسبة للمضمضه راه كنديروا له شوية ديال القطن احسن ما نخشيو فيه الصبعين ديالنا في الفم ديالو. ارى هذا شوية الماء، وين شوية الماء هذه، ها شوية صافي. ها الاولى، ها الثانية، دير هنا شوية الماء. هذه الثالثة عاوتاني شوية الماء. صافي. دابا كندوزو عاوتاني الاستنشاق والاستنثار، كنديرو عليه بالقطع عاوتاني، كنديرو شوية في نيفو ثاني. راه وحده جديدة. هي هنا صافي. من بعد كندوزو لغسل الوجه. راه خويا يا هنا شوية. ثلاثة المرات. وراه كندوزو عاوتاني غسل اليدين. ثلاثة ديال المرات، الشمال عاوتاني ثلاثة المرات. ها ثلاثة المرات. وراه كندوزو على مسح الرأس، طاي شوية ديال الماء دابا صافي. نسحلو الرأس ديالو، الودنين شوية حتى الودنين. الا بغينا نستعملو القطن، بغينا نستعملو يدنا ماشي مشكل. دابا كندوزو عاوتاني الرجلين، الرجل ديال اليمين ثلاثة المرات. ديال الشمال ثلاثة المرات. هذا الوضوء ديال الصلاة. موراها كنديروا الغسله الاولى كتكون بالسدر، بالماء والسدر. هاني دابا الماء والسدر كنراغويو له الراس ديالو ثلاثة ديال المرات. راه هنا صافي خويا. الى راسوني ديما كنردوا البال باش ما نهبطولوش الماء على النيف ديالو، على فمو. كنراغبوا له حتى اللحية ديالو شي شوية بالسر، ها شوية صافي الراس ديالو. كنكملوا الغسله ديالنا دابا بالسدر. الشق ديال اليمين، الشق ديال اليمين، دور معايا شوية شوية هنا. سير عطوني كوب، سير خوي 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 المنزل هاك. ديما كنحرصوا على العورات تبقى مستورة. سير عطوني نزيدو هنا، خوي الماء، سير خوي الماء مزيان هاك. رجلين عاوتاني هنا، عطيني اجي خوي خوي الماء. نجي عاوتاني الشق عاوتاني الايسر، نفس العملية عاوتاني. لا هاك وين وين هاك عاوتاني هاك وين صح الفوطه الماء هاك وين مع بعضهم تما. الفوطه زيد وين ما مزيان هاي. اجي عاوتاني هنا نزلو الماء الماء هاي. هنا كنكونوا سالينا الغسله الاولى بالسدر، وراها الغسله الثانية كتكون بالماء فقط باش كنشللوا له هذا السدر هذا. لازم نبدلوا له الفوطه حيت دابا اللي توسخت. اذا كما قلنا لا توسخت السترة الاولانية كنبدلوها، ما كاينش مشكل. حط عليها عظمي، حط مع هذيك هاي، جبد معايا اللور انت هذيك هاي. صافي اذا كما قلت دابا الغسله الاولى راه عملناها بالماء والسدر، دابا نعملوها بالماء فقط باش غنشلو هذا السدر هذا اللي في الميت. يلا شنو هذا الغسله الثانية عاوتاني؟ سير سير والماء الطابور مزيان هاك تحت عاوتاني. خوي الماء مزيان، الماء نقي مزيان، خوي الماء نقي مزيان هاك، خوي الماء نقي مزيان من تحت هاك. يلا اجي عاوتاني هنا نرجع عاوتاني الجهة الاخرى. ندير اليمين مزيان صافي. سير ديما كنكونوا دايرين الدرة في يدنا باش ما نباشروش العورة ديال الميت. انت صافي جينا عاد هذه الغسله الثانية كتكون عيب الماء فقط. وبالنسبة للغسله الثالثة الا كان الكافور راه مزيان نديروا الماء والكافور، ما كانش واخا نديروا غير الماء فقط. وحتى بالنسبة للسدر الا ما كانش راه ممكن نديروا غير الماء والصابون. الغسله الاولى كتكون الماء والصابون والباقي كنديروا غير الماء فقط. اذا الغسله الثالثة غنديروها بالماء والكافور. اللي ما عندوش الكافور كما قلت راه يعمل غير الماء فقط، حتى اللي ما عندوش السدر راه يعمل غير الصابون او الشامبوان الى اخره من هاد المنظفات اللي كاينه دابا. اذا دابا حنا نديروا الماء والكافور اخر تغسيله. بسم الله. نديرو شق اليمين هاك سير خوي مزيان تحت. ديما كنكون داير الدرة في يدي على حسب باش ما نباشروش العورة ديال الميت. اجي نعطيك نتعاملوا مع الميت غير شوية، ما نبقاوش كنرخو فيه. سير خويا. شوف. الماء ثاني. والماء مزيان. كمل. والماء غني مزيان. هاك. اجي عاوتاني رجليها هنا. هنا كنكونوا كملنا الغسله الثالثة. اللي ما عندوش الكافور كما قلت يعمل عيب بالماء فقط، حيت هو الواجب هو تعميم جسم الميت بالماء. دابا غندوزو للعملية ديال التكفين. اذا بعد ما سالينا العملية ديال التغسيل غندوزو للعملية ديال التكفين. ثلاثة ديال اللفات كيكونوا في الكفن، ثلاثة ديال الطروفه بويض. ولا كان عندنا شوية ديال الطيب نديروا له في مواضع السجود، في السطيحه ديالو، في النيف ديالو، في الكفين ديالو، في الركابي ديالو، وفي الاطراف ديال الاصابع ديال رجلو. ومن بعد كنلويوه ثلاثة ديال المرات، كل طرف كنلويوه مرة واحدة. سير معايا السي عبد الغني. وديما كنحرصوا على ستر العورة. ملي كنلويو التلويه الاولى كنبداو باليمين، دوار اليمين، حيد هذيك شوية، الثانية، ايوا هذه اللفة الاولى، موراها اللفة الثانية، موراها اللفة الثالثة. ومن بعد كنجيبو وكنربطو له الراس ديالو، الرجلين ديالو. ارادوك فهمتي؟ يلا تكلف على حسب الطول ديال بنادم، واش ثلاثة ديال الربطات ولا اربعة ولا نديروهم غير خفيفين باش ملي كنوصلوا للقبر كنبغيو ندفنوه كنجرو غير الخيط وكنفتحوه. وهذه كتكون اخر اللحظات مع الميت. من الافضل هاد العقدات هادو نديروهم في الجهة ديال الشمال باش ملي نحطوه في القبر على يدو اليمين كيجيونا ساهلين في الفتيح. قلب شوف دابا يكون دالنا شي درهم، كاين شي في هاد الكفن هذا؟ والو والو حتى حاجة. هكا جا وهكا يمشي. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. زينوا قبوركم بالأعمال والطاعات والأعمال الصالحة. كون واضح. افتح لي هذا البنات.